عيريني قلبي من صدرك إذا منه تعبتي. مش عم تعطوني الجايزة حتضلني اجي كل سنة؟ حاطرين لك جايزة، بس هلا هذا scoop ثالث. العد العكسي بلش. السنة كان تصويت كثيف بشكل مش طبيعي يعني، والموعد قرب. أنا بحبها كثير، بحب لها أغانيها، بس ال attitude ما بحبها. ما بعرف شو الاستراتيجية اللي ماشي فيها، بس عم تأذيها أنا بعتقد. هيدي الحلقة الثالثة والأخيرة من التحضيرات يلي بتفصلنا عن سهرة ال Murex d'Or. أنا challenge لإلي إني أكون أنا عم بتطور. ما بعرف إذا رح ترجع تقول أسماء أم لا، يعني في حرية، يعني نحن في ديمقراطية. من نظرتي عارفة إنه هيئتني رح أقول. The Road to Murex d'Or. أنا أكثر من شخص يطلبوا، قلت لهم please ما بدي، ما بحب، أنا صحفية. الليلة الساعة 8:30 على المستقبل من تنظيم ال Murex d'Or برعاية أكيومن. وبالاشتراك مع.